يسعد أوقاتكم أصدقائي، أهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة لتعلم أغنية جديدة على آلة البغلمة. قبل ما نبلش بالأغنية كمان رح نحكي موضوع اللي هلا منتشر على مواقع التواصل الاجتماعي، هي حملة الشاب بوكان حسن جاف اللي هو كان موظف بشركة جوجل، واللي طرح انه يفوت علم كردستان ضمن اعلام ايموجيات الكيبورد. سبب هالحملة انه في 50 مليون كردي عم يستعمل علم غير علم بلده، عم يستعمل علم دولة طاجكستان بدل ما يستعمل علم دولة كردستان، لانه ما في علم دولة كردستان ضمن اعلام ايموجيات الكيبورد. لهيك نحن كمان حابين نكون جزء من الحملة، وطريقة اللي راح نفوت فيها الحملة كمان انه نكتب علم طاجكستان ضمن التعليقات مثل ما شايفين علم طاجكستان، وجنبها كمان نكتب اسم كردستان، ليعرفوا انه نحن عم نستخدم علم دولة تانية غير علم دولتنا، ويثبتوا علم كردستان ضمن الايموجيات. هلا راح نبلش الاغنية كمان. اغنية اليوم هي اغنية لو برخو، يلا نبلش. طبعا اصدقائي مقام الاغنية هي مقام الكرد اللي راح نستعمل فيه سي بيمول. هلا راح ندق مقام الاغنية كمان، صول لا سي دو ري مي فا صول، صول فا مي ري دو سي لا. يلا نبلش بالاغنية. الاغنية تبلش من نوتة اللا، لا لا مي مي ري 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 دو ري دو سي دو ري دو مي ري ري دو دو سي سي لا سي دو سي ري دو دو سي سي لا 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 لا. هلا بشكل أبطأ كمان نعزف المقطع الأول، لا لا مي مي ري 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 دو ري دو سي دو ري دو مي ري ري دو دو سي سي لا سي دو سي ري دو دو سي سي لا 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 لا. هذا كان المقطع الأول. المقطع الثاني راح يكون مثل اللازمة، راح نستخدم فيه لا جواب. أول شي راح نستخدم اللا 6 مرات فوق بعض، لا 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 مي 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 دو سي ري دو دو سي سي لا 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 لا. هلا نعزف الأغنية بشكل طبيعي.